ياه، اخيرا الواحد عاش اليوم اللي يشوف القانون بيتطبق فيه على الزمالك. امين عمر ذبح الزمالك، بس ذبحه بقى المره دي بالحق. من وجهه نظرهم ذبحوا، من وجهه نظرهم ظلموا الزمالك، لكن هو عمل حاجه بسيطه قوي. عارفين عمل ايه؟ طبق العدل. تعالوا نسمع هو قال ايه. اهو كلام واضح، اسمع معايا. بيقول له ارجع. لا يا عادل يا عادل يا عادل بيتكلم سامي هلهل مع محمد عادل. ادي امين عمر. العب بس كده. انا دلوقتي المدافع عايز يعمل ديكو كده، فشيء طبيعي مع الحركه الطبيعيه لديكو ان ايده هتخش جوه. امين عمر بيتكلم مع محمد عادل. سامعين امين عمر بيقول له شيء طبيعي ان ايده هتخش لجوه. محمد عادل بهدوء في الاكيد هي ما بيتكلم مع امين عمر. هو اللعيب بص امين عمر بيقول له ما كبرتش الجسم. ايده راحت محمد عادل بيقول له كبرت الجسم. ده الصوره اللي قدام، دي الصوره اللي قدام. قرر امين عمر بقى هيقتنع بكلام محمد لا عادل. دي تروح ورا الظهر عشان انا حركه الجسم بتاعي ايدي اللي جوه هتبقى في البيت كده، فانا هستمر. عادل لا انا هستمر قراري. العب عادل الجوه دي ماشي. عادل هي ثلاث تفاحه بره وربع بس على الخط. لا انا مش مقتنع بيها عادل. عمل لزوم الكابتن محمد. انا مش مقتنع بيها يا عادل، انا مش مقتنع بيها يا عادل. ايه يا جماعه ده؟ ممكن ده يحصل ولا ده خيال علمي؟ معقول في حكم بيقول انا مش مقتنع بقرار الزمالك؟ انا ما اعرفش اصلا ازاي ان الحوار ده طلع لنا كده. مذيع اون تايم سبورت مؤمن حسن قال لك مره واحده انا هسكت واسمعكم لايف. يعني متشكرين هو سمعنا. يعني هي كانت خطوه تبان ان هي فيها مجازفه بقى، وهنشوف بقى الظلم الواقع لا ما اعرفش هو كانت نيته ايه، او إيه نيته ظاهر عادل. لكن هي ظهرت لنا ان في ضغوط تمارس من محمد عادل على امين عمر انه يحسب ضربه جزاء. آه يعني مش هنشكك في نيه محمد عادل، يمكن محمد عادل كان شايف ان هي ضربه جزاء من جوه، لكن امين عمر ما كانش مقتنع ان هي ضربه جزاء في الاساس من البدايه. محمد عادل صراحه كان معاه حق واثبت له لا المدافع حرك ايديه لما جاب له الزاويه من ورا، لكن امين عمر قال له ايه؟ الكره ربعها على الخط وثلاث ارباعها بره الخط. وامين عمر قال له انا مش مقتنع بيها وما حسبهاش. برافو امين عمر. دي بقى يعني عندما يعني تشعر بمتعه التحكيم. بص المتعه بتاعت التحكيم، الحق يا جماعه، كاميرا واضحه، زاويه واضحه، راجل على الفار قال له طب تعالى شوف، عادي يجوز نيته كانت سليمه ان هو شايف ان ضربه جزاء، الحكم شايف ان هي لا الكره لازم تبقى بكامل محيطها على الخط وقال لا مش ضربه جزاء. هل بقى يطلع حد في قانون يقول لك لا ان الكوره لا لو جزء منها على الخط تبقى هي كده جوه ال 18؟ اللي انا اعرفه ان الكوره ما تطلعش اوت او تخش المرمى تحسب هدف الا لو كانت بكامل محيطها. هل كامل محيطها ده على الكرات اللي هي لما تخرج بره الملعب وتخش جوه المرمى وتنطبق على ضربات الجزاء، ولا ضربات الجزاء يقول لك لا لو جزء منها يبقى انت كده على ضربه جزاء؟ ده بقى اللي هيوضحه القانون. لكن ما اعتقدش ان امين عمر يقع في خطا زي كده، لان هو قال واضحه صريحه ثلاث ارباعها بره وربعها جوه، يبقى اذا هو عارف ان في قانون. فدي يعني الزمالك اتذبح النهارده من وجهه نظرهم. ليه؟ لان اخيرا اتطبق عليهم الحق، اخيرا اتطبق عليهم القانون. طب نشوف بقى لعبه تانية لغالهم الهدف. طبعا الزمالك احرز هدف يعني ادي الكره هي قدامنا، ده خط التسلل. ان المدافع هو هنا واخد النقطه اللي على كتفه بالازرق، واخد النقطه بتاعت المهاجم اللي هو تصور مصطفى شلبي بالاحمر، والاحمر هو اللي سابق هنا الايه، هو اللي سابق الازرق. طيب يبقى كده في ضربه جزاء هما كانوا عاوزينها ما اتحسبتش، وفي هدف الغي بداعي التسلل. ده كل ده في ماتش واحد للزمالك. طب وايه كمان؟ وفي هدف للمقاولين العرب اتحسب في الدقيقة الثامنة. الحكم أول حاجة حسب 8 دقايق وقت بدل ضايع، كويس جدا ماشي، وساب ال8 دقايق يكملوا آخر. في حكام يجي عند الدقيقة السبعة، 7 وربع، 37 ثانية يروح مصفر، لا ساب اللعب الآخر، والمقاولين أحرز في الثواني الأخيرة. إذن تحكيم عادل، تحكيم يطبق فقط، يطبق القانون فقط. الزمالك يبقى نتائجه عادية جدا، لأن الزمالك نتائجه في أغلب الماتشات بيساندها التحكيم وأشياء أخرى. لكن اللي بيتكلموا عن إن اعطيني الفار والزمالك ياخد دوري من ساعة ما الفار دخل ومش انتوا أصلا كان بيطبق لكم فار مخصوص، كان بيطبق لكم فار على المزاج. لكن انا الغريب المره دي ان التحكيم يا جماعه لحد دلوقتي كويس. هو بريرا هيعملها ولا ايه؟ هو شكل بريرا هيعملها ولا ايه؟ هو ده امين عمر اللي كان بتحوم عليه الشبهات، هو ده محمد عادل بتاع الاحتواء، هو دوت محمود بسيوني مش عارف اللي كان بيبقى ايه. يعني في حاجات بسيطه بس هي اللي فيها ديفوهات، لكن التحكيم لحد دلوقتي ماشي كويس. هل هيستمر التحكيم زي ما هو كده؟ لو استمر التحكيم زي ما هو كده والله العظيم في حكام من مصر هيروحوا كاس عالم،
والله لو استمر التحكيم كده في حكام من مصر هتروح كاس عالم. لو بتسمعني لحد هنا، انتم اعظم جمهور لاعظم نادي. وحته حلوه من احمد علاء ان هو يعمل لهم النسر، انه كان احمد علاء بيلعب في الاهلي قبل كده. ما تنسوش تعملوا لايك في القناه واشتراك، وان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.